بعد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. أولا أرحب بكم كل الترحاب. أشكركم على تشريفنا بزيارتكم وبتغطيتكم أيضا لهذا الحدث الهام جدا. سوف أعطيكم بدون إطالة بعض المؤشرات حول هذا الصالون حتى أمكنكم أيضا من طرح أسئلتكم. هي الطبعة 18 للصالون الدولي للصناعة التقليدية. هذه الطبعة لها نكهة خاصة هذه السنة، بحيث أنها تعرف مشاركة قياسية مقارنة بالطبعات السابقة، حيث أننا سجلنا أكثر من 452 مشارك، أي زيادة مقدرة بأكثر من 33% مقارنة بالسنة الماضية. ولكن أهم من هذا وأجمل من هذا هو أن هناك تزايد معتبر للمشاركة الأجنبية، حيث أننا سجلنا حوالي 90 مشارك أجنبي بزيادة معتبرة جدا مقدرة بأكثر من 80% مقارنة بالسنة الماضية. كما قلت هناك إقبال كبير، وإن دل هذا على شيء فإنما يدل لا محالة على أن هذا الصالون الدولي للصناعة التقليدية بدأ يكتسب سمعة طيبة على المستوى الدولي، وبدأ يفرض نفسه شيئا فشيئا. الأهداف، أنا متأكد أنكم سوف تطرحون هدف ما هو سؤال ما هو الهدف أو ما هي الأهداف المتوخاة والمنشودة من هذا الصالون. فهناك أهداف عديدة جدا، أسرد على مسامعكم البعض منها. فنريد أولا إعطاء الحرفيين بشتى أنواعهم فضاء مناسب من أجل ترقية منتوجاتهم، أي منتوجات الصناعة التقليدية، ولكن أيضا من أجل تسويق هذه المنتوجات، ولما لا من أجل تصدير. إذن اعتناق استراتيجية تصدير للمنتوجات الخاصة بالصناعة التقليدية. ثم نريد أيضا أن نخلق مناخ أو حركية تنافسية بين الحرفيين، لا سيما الحرفيين التابعين لنفس الاختصاص. نريد أيضا أن نخلق فضاء مناسب لتبادل التجارب، تبادل الخبرات، تبادل المهارات بين الحرفيين الوطنيين والحرفيين الأجانب. أيضا نريد، وهذا هدف أقول شبه اقتصادي، نريد امتحان واختبار المنتوج الجزائري مقارنة بالمنتوجات الأجنبية، أي التعرف على مدى حصول هذا المنتوج على رضا الزبون. ثم هناك أيضا هدف آخر مهم جدا، وهو أننا نريد تحفيز الحرفيين على ضرورة البذل من المزيد من الجهود من أجل النهوض بمنتوجات تطغى عليها أو الإبداع، يطغى عليها الإبداع. إذن المزيد من المجهودات فيما يخص ميدان الإبداع. وأخيرا، لأن الأهداف كثيرة جدا، نريد المحافظة، شيء مهم جدا ولربما أهم شيء، المحافظة على التراث الوطني للصناعة التقليدية، وبالتالي تكريس وتخليد هذا الإرث الذي إن عبر على شيء فإنما يعبر على هويتنا الوطنية وشخصيتنا الوطنية. من جهة أخرى، الجميع لاحظ ربما أن المشاركة لم تقتصر على الحرفيين، بل تعدت إلى ذلك إلى عدة مؤسسات وطنية بشتى أنواعها، لا سيما تلك التي ترافق الفاعلين في الصناعة التقليدية على غرار لونجام، الوكالة الوطنية لتسيير القروض المصغرة، على غرار الوكالة الوطنية لتشغيل الشباب، على غرار عدة بنوك أبت إلا أن تشاركنا هذا الصالون. ولكن الجديد هذه السنة هو مشاركة القطاع السياحي بقوة، أي هناك مشاركة الديوان الوطني للسياحة لوينتي ومؤسسة الديوان الوطني للسياحة لونات. وبالتالي نريد خلق جسور بين القطاعين
بين قطاع السياحة وقطاع الصناعة التقليدية، لأن إن كان قطاع السياحة يمثل فرصة تسويق قوية للصناعة التقليدية، فقطاع الصناعة التقليدية فرصة تميز لا تعوض بالنسبة للقطاع السياحي. معلومة أخرى ربما تفيد الإخوة والأخوات من الإعلام، هو أنه على هامش هذا الصالون هناك أيضا الصالون الوطني الرابع في طبعته الرابعة لصالون الإبداع، صالون لا كرياتيفيتي، والذي ينشطه 75 حرفي. إذن هذا الصالون يهدف كما قلت إلى إضفاء الحداثة والإبداع على الأصالة، لأننا يجب علينا أيضا أن نواكب العصر فيما يخص إذن الأذواق التي تروج هنا وهناك للمنتوج الصناعة التقليدية. هناك أيضا عدة محاضرات سوف تقام على هامش الصالون. هناك ورشات حية كما لاحظتم، وهناك أيضا ورشات ثنائية بين مختصين في التصميم ديزاينر وحرفيين، من أجل كما قلت إضفاء الحداثة على المنتوج الأصيل. وربما مسك الختام في هذا الصالون هو تنظيم جولة ورحلة سياحية لفائدة الإخوة والأخوات من وسائل الإعلام. وبطل هذه الرحلة هو طبق وطني الكسكسي، وبالتالي نريد تمرير رسالة قوية، هي أن بفضل هذا الطبق الكسكسي يمكن لنا أن نجوب الجزائر التراب الوطني برمته من شماله إلى جنوبه، من غربه إلى شرقه، من أجل إذن التنويه بالتعددية في الأصالة، أي أن كل منطقة لها خصوصياتها فيما يخص تحضير هذا الطبق، وبالتالي نغتنم هذا الطبق من أجل إعطاء الفرصة لمتعاملين من الصحافة، من الإذاعة، من التلفزيون، من أجل اغتنام الطبق، من أجل التعرف على الأطباق السياحية الأخرى التي تزخر بها بلادنا. وبدون إطالة إذن أحيل لكم الكلمة من أجل الاستماع إلى أسئلتكم، وشكرا. Bonjour, Marchkar, journal L'Expression. Monsieur le ministre, j'aimerais revenir sur 3 points que nous avons relevés auprès des exposants. Il y a un problème de déficit en termes de matières premières qui manque terriblement. Et cela fait défaut énormément pour le développement de l'artisanat algérien. Est-ce qu'il y a idée, projet de subvention de la matière première domaine artisanat? En plus de manque de la matière première, il y a aussi des difficultés d'équipement qui manquent terriblement. Deuxième point. Troisième point, vous avez parlé d'un pont entre le ministère du Tourisme et l'artisanat. C'est vrai que ça va avec, c'est une première. Quels sont les grands axes de rapprochement avec le ministère du Tourisme pour développer un peu cette culture liée unique entre l'artisanat et le tourisme? Merci. Je préfère répondre à chaque fois que la question est posée, comme ça je ne perds pas le fil. Je vous remercie pour votre question. Par rapport à la matière première, je dois vous dire que le ministère du Tourisme et de l'Artisanat est en train de prendre les mesures qui s'imposent, dans la mesure où nous sommes en train de développer des centrales d'achat. Des centrales d'achat de matières premières. À titre d'exemple, la laine qui est une matière première ô combien importante pour l'artisanat. On a développé une centrale d'achat à Tiaret. Je peux même vous donner le prix du kilo, 250 dinars le kilo de laine, pour permettre aux artisans donc de s'approvisionner à des prix. Et nous allons nous atteler à multiplier ces centrales d'achat par rapport aux différentes matières premières indispensables à l'accomplissement du fait artisanal. Pour ce qui est des équipements, vous posez là une question extrêmement pertinente et ô combien judicieuse. Nous sommes en train de voir dans quelle possibilité modifier la réglementation et les textes qui régissent le Fonds national de l'artisanat. Parce que ce Fonds national, actuellement, il ne peut financer que les actions de promotion. Nous allons l'élargir pour pouvoir financer l'investissement en général artisanal et par là même donc pouvoir accompagner les artisans dans l'acquisition
d'équipements. Ceci dit, il y a d'autres dispositifs qui permettent aux artisans d'acquérir les équipements, même s'ils demeurent assez insuffisants. Nous en sommes extrêmement conscients et nous nous attelons donc à élargir autant que possible cette possibilité d'accès aux équipements. Pour la passerelle tourisme-artisanat, oui, c'est une passerelle ou un pont, comme vous l'avez appelé, extrêmement importante parce que nous considérons qu'on ne peut pas développer un secteur au détriment de l'autre. Alors qu'est-ce qu'on va faire? Je vous donne quelques exemples. Nous allons sensibiliser les agences de tourisme et de voyage. Vous savez que nous en avons plus de 1000. Nous avons plus de 1000 agences de voyage et succursales au niveau national. Nous allons les sensibiliser en vue de les, entre guillemets, obliger à avoir une vitrine d'artisanat à l'intérieur de leur agence. Alors imaginez si chaque agence de voyage a une vitrine de l'artisanat, si on a 10 articles par vitrine, fois 1000, cela vous permet d'imaginer déjà l'impact aussi bien promotionnel, mais aussi économique que cela va induire sur les artisans. Ça, c'est un exemple. Maintenant, nous avons au niveau de 48 wilayas des schémas directeurs d'aménagement touristique pour chaque wilaya. Et dans ces schémas directeurs, nous allons nous atteler à introduire l'artisanat parce que l'artisanat permet de donner à une région son identité, sa particularité, son authenticité, sa singularité. Je finirai en vous disant que l'Algérie est une destination singulière et en même temps plurielle. Je prends d'autres questions. إذن معالي الوزير، معالي الوزير، افتتاح هذا الصالون يتزامن والاحتفال بالعيد الوطني للصناعات التقليدية. إذن في ظل الرهانات الحالية تشجيع هذا القطاع، ربما ما هي رهانات القطاع؟ وفي طبعا العيد كل سنة يعني ما هو الجديد في هذا القطاع أو الرهانات التي تعولون عليها؟ شكرا جزيلا. الرهانات التي نعول عليها في هذا القطاع هو جعله قطاع يساهم في القيمة المضافة على المستوى الوطني، لأنه كثيرا ما نسمع بأن قطاع الصناعة التقليدية ليس بالقطاع الاقتصادي. هذا غلط، ولهذا يجب علينا أن نفرض البعد الاقتصادي لهذا القطاع، كونه قطاع خالق لمناصب العمل بقوة. أعطيكم بعض الأرقام. خلال ال8 أشهر الأولى من 2013 تم خلق قرابة 70,000 منصب عمل من الصناعة التقليدية، وفي 2012 وصلنا إلى 480,000. بمعنى آخر، نحن هذا القطاع خلق إلى يومنا هذا 550,000 منصب عمل على المستوى الوطني. أليس هذا بقطاع واعد فيما يخص الميدان الاقتصادي؟ ولكن الرهانات ترتكز أيضا على بعد آخر، وهو بعد لا أقول أهم من البعد الاقتصادي، ولكنه كون البعد الاقتصادي بعد مهم جدا، وهو البعد الثقافي. مهم جدا أن نحافظ على الصناعة التقليدية، لأننا إذا حافظنا على الصناعة التقليدية فسوف نحافظ على الهوية الوطنية وعلى الشخصية الوطنية وعلى الأصالة الوطنية. شيء مهم جدا. إذن بإجازة تم أقول بأن الرهان هو فرض القطاع في الميدان الاقتصادي كقطاع خالق لمناصب العمل وخالق للثروات، وأيضا فرضه كقطاع يعول عليه كثيرا في المحافظة على الهوية الوطنية الجزائرية. السلام عليكم. سيد الوزير، أنا راني حرفي من مدينة قسنطينة. فيما يخص في النومنكلاتور برك تاع لارتيزانا، نعطيك باغ اكزومبل لو بلاطر. في الجزائر ما عندناش، في الوزارة يبان لي ما عندهاش معلومات باللي كاينين أكبر عدد ممكن من لي بلاطريي اللي يخدموا زي لي ماروكان في الجزائر، وهاد لو ميتي ني با اكزونوري من لي زامبو كيما لارتيزانا دو سيراميك دار. هذا كاين مشكل. والمشكل الثاني انه كاين مشاريع في الجزائر وين لي بيرو ديتود ولا لي زون ليطا كيجيو يخدموهم
يجيبوا اليد العامله المغربيه تانترفيني في دي بروجي كبار. اتيتر ديكزومبل تلمسان كاين غير النحاس تاع قسنطينه، ما كان والو لارتيزان مام دو لا سيراميك، كاين حاجه قليله كمعلومه. احنا نطالبوا باش تكون عندنا اون بانك دانفورماسيون عندكم نتوما وين لي زارتيزون تعاونوهم في لو كوتي بوبليسيتير، خاطر لارتيزون يخدم بيديه ماهوش ان نوم كاليفي مالغري درنا لا فورماسيون جيرم مي ماناش كاليفي. نشوفوا تدعيم في لو كوتي بوبليسيتير باه غدوه كي يحوسوا على ان ارتيزون كيما درك المسجد الكبير تاع الجي يقولوا لهم عيطوا لنا هات كاش ما تقولوا لنا تمدوا لنا دي زارتيزون. احنا ماذا بينا الدوله هي اللي تروح للارتيزون بيان سور ماهوش كاليفي. انا نعطيك تيتر ديكزومبل، انا جي فورمي بيديا مع لو جروب تاعي كونستانتين، بدينا في 93 بدينا تعلمنا مع المصاروه والمراكه. درك قسنطينه تتوفر على اكثر من 6000 واحد في لو ميتي تاع البلاطر. غادي نهضر معاك ثم نعطيك لا بروف يعني بلا شومبر ما يعرفوا ولا تاع لا شومبر. عندنا فورمينا هذه وحده. لا دوزيام دي شوز عندنا كونستانتين نحاولنا الاخر لو سونتر ارتيزانال، بس كانوا 3 سونتر، كاين واحد في تلمسان وواحد في تيزي وزو وواحد في قسنطينه. في قسنطينه في الدومين تاع الارتيزانال نحاول خلاص تسمى مام الحرفي كون نروحوا نضربوه من عند لي سونتر بروفيسيونيل ما يمدولكش لي زيليمون اللي تحتاجهم الواحد. احنا باه ندعموا عندنا لا كاليفيكاسيون باه نوسعوا الميداني لي بورتور نقدروا يعني نفورميو شي كبير، بصح لازم نخدموا اون كولابوراسيون. ماش نتوما تهضروا وحنا نهضروا ومن بعد بيناتنا في الوسط ما كانش ان بون اللي يربط بيناتنا ونروحوا الاهداف اللي تحاولوا تطلبوها نتوما. وبارك الله فيك. شكرا جزيلا. سوف تؤخذ بعين الاعتبار ولكن نقول لكم سيدي الكريم بأن نحن نشجع أن يتشكل الحرفيين في تعاونيات في مؤسسات، ونشجع ما يعرف بنظام الإنتاج المحلي لو سيستيم دو برودكسيون لوكال، لأننا ما نريده هو حرفيين ذو قوة اقتصادية، قوة من شأن على سبيل المثال مطار هو ريبو مدين تم إنجازه من طرف حرفيين جزائريين ولا أروع، وبالتالي نريد أن نوسع مثل هذه التجربة إلى جميع التراب الوطني إن شاء الله. سوف تؤخذ هذه شكرا. أريد أن أعطيكم معلومة مهمة جدا، هي أننا ابتداء من السنة المقبلة إن شاء الله في الطبعة 19 سوف نحتفل باليوم الوطني للحرفي، وسوف تغير التسمية اليوم الوطني للصناعة التقليدية تغير باليوم الوطني للحرفي. Ça ne sera plus la journée nationale de l'artisanat, mais la journée nationale de l'artisan. Pourquoi? Parce que quand on dit journée nationale de l'artisanat, on exclut les métiers. نقص الحرف، وبالتالي نريد ابتداء من السنة المقبلة إن شاء الله إشراك جميع الحرفيين بشتى أنواعهم، سواء تعلق الأمر بالصناعة التقليدية الفنية أو الصناعة التقليدية الخاصة بالمنتوجات أو الصناعة التقليدية الخاصة بالخدمات. aussi bien l'artisanat donc d'art que l'artisanat de production de biens que l'artisanat de services. Et je vous remercie. Je reviendrai, on aura d'autres occasions, Inch'Allah.